يا لطيف شو عاملين بالبيت. هي مو زيارة خطبة، هي حفلة خطبة. هاد الكعب إذا وقعت فيه رح تحتاج إسعاف. ولك الشاب جاي يشرب قهوة مو يقرا الفاتحة. وفوزية مفكرة حالا ملكة جمال الكون. لك انتي رح تنخطبي مو تفتتحي منتجع صحي. حلويات، فواكه، عصائر، مكسرات، قهوة، معمول، ضيافة. وهيك صرنا جاهزين. يا ساتر، مو كأنه خطابيين أول مرة جايين لعنا؟ إيه شو يعني؟ حماتي في ضيافة بتكفي عرس؟ أنا اللي بعرفه إنه فنجان قهوة وزيادة ما بدها هالقد. لك سميحة، أنا بعرف بالأصول. العريس الذكي بقيم العيلة من وربات بقشطة. يي وصلوا الخطابين. وصلوا، خبري فوزية تحضر حالها. أهلين وسهلين، نورتونا وشرفتونا، نحنا زدنا شرف. أهلا وسهلا فيكم. شكرا يا خالة. الله يخليكي. شلون الطريق كان معكم؟ الحمد لله ما في زحمة كتير. ايه هالأيام الزحمة مو طبيعية. ونحن الحمد لله ناس بسيطة بس classy. وهلأ بتنوركن بنتي فوزية بطلتها البهية. والله متشوقين نشوف الآنسة فوزية. فوزية ماما تعي بدهم يشوفوكي الضيوف. مساء الخير، إن شاء الله ما كنت أخرت عليكم. شرفتونا. ما شاء الله قمر مصور، الله يحفظك من العين. ماما فوزية عميلنا قهوة انت وسميحة. حاضر حماتي أم الفوز. شو عجبك العريس؟ ما عنده هيبة شوي. يعني خلص اعتمدتي؟ رجلي عم تجعني. يعني ليش أنا ساوي القهوة؟ تساويها فوزية. خلص تمام، هي القهوة الصح. يا إسلام على الريحة.